الجمال والحلاوة ومساء الخرشوف الجميل. ايه الطعامة دي؟ وايه الخرشوف الحلو ده؟ تخيلوا بقى كده المعادلة دي لما تجتمع مع بعض. تغليف من عند أحسن حد بيشتغل في التغليف وتعبئة المواد الغذائية في مصر. أنا بالنسبة لي كده الناس اللي أنا بتعامل معاهم في اللي هي المواد بتاعة التغليف من أحسن الناس، كل حاجة موجودة عندهم، مفيش حاجة مش موجودة. قلت لكم في فيديو قبل كده اللي عايز يعرف أرقامهم يقول لي، أو اللي عايز يعرف عنوانهم يبعت لي وأنا هبعت له. طيب إيه تاني كمان نكمل على المعادلة؟ الخضار فريش، يعني أنا لا بستخدم بصل مجمد ولا بصل بقاله سنين في التلاجة عشان أعمل اللحمة بتاعتي. الخرشوف نفسه خرشوف فريش، أنا اللي مقطعاه بنفسي وأنا اللي عاملاه بنفسي، مش مجمد. طب ايه تاني؟ اللحمة من عند أحسن جزار في مصر، وبقولها كده بمنتهى الثقة، مش هتلاقوا مكان يبيع لكم لحمة بالجودة دي غير عند المكان ده. أي مكان تاني جربته جنبهم لأ، مفيش. طيب واللي عايز يعرف برضو الجزار يقول لي. ايه تاني؟ تغليف لحمة كويسة، خضار فريش، جودة، الحاجة معمولة بأحسن بهارات، العطارة بتاعتي من عند أحسن حد بيبيع عطارة في مصر، حاجات نظيفة مش مخلوطة. الفلفل الأسود فلفل حصى بنطحنه، فأنا ضامنة إن الفلفل الأسود فلفل أسود فعلا، مش بقى تراب ولا حاجات من اللي بنسمع عنها دي. وبرضو نصيحة تانية، التوابل تبقى بأقل، يعني ما ندخلش توابل كتير أو بهارات كتير في الأكلة دي عشان تطلع حلوة. طب ايه ناقص المعادلة دي تاني عشان تاكل أكلة نظيفة وحلوة من مطبخي؟ ايه تاني ناقصها؟ حتى الصلصة اللي أنا استخدمتها في الصوص بتاعها أحسن صلصة ممكن تشتريها من أكبر شركة في مصر. طب ايه ناقص تاني؟ أعتقد كده احنا كملنا المعادلة كلها. يبقى أنت تشتري من مطبخي وأنت مطمن، أنت مش بتاكل أكل ملوكي، يعني أكل غالي وخلاص، ولا أكل بياكلوه الملوك وخلاص. لا، أنت بتاكل أكل نظيف من كل النواحي ومضمون من كل النواحي. لحمة بلدي، مش بقى لحمة مجهولة الهوية مش عارفين هي من فين.